هي ماتش كيما les autres matchs كامل، حنا رانا bien préparés. En plus كيما يقول لك سيدي الوالي راهو جا زاد جا شافنا، c'est la deuxième ولا troisième fois. كيما يقول لك حنا ان شاء الله نكونوا à la hauteur، نفرحوا les supporters تاعنا، نفرحوا بالخصوص الوالي تاعنا اللي à chaque fois راهو معنا، وربي يوفقنا ان شاء الله. ان شاء الله، شكرا. سيد الوالي، سيد الوالي، toujours راك ورا شباب باتنا تبوسي فيها، عندك مطلب واحد ما تحوش تفهم غير يصعدوا القسم الوطني الاول. احنا حضورنا دائما مع الفريق تاع شباب باتنا ومع اللاعبين ومع المسيرين ومع المدرب مع les supporters. ونشجعوا الفريق، فريق محترم، فريق عنده تقنيات ممتازة، عنده رئيس في المستوى، عنده مدرب من المدربين الكبار تاع الجزائر. ان شاء الله يديروا كل ما في وسعهم باه يوصلوا للنتيجة اللي راح تفرح كل ولاية باتنا وخاصة مدينة باتنا، وهي الصعود إلى القسم الاول ان شاء الله. الأول المحترف موبيليس واحد. سيد الوالي، كما حكينا قبيل، يا هل ترى كش ما جاتكم فكرة باللي تعاودوا تكملوا les travaux اللي راهم ناقصين هنا في ستاد سفوحي كما كنا نحكيو قبيل، يعني تحملها الولاية على عاتقها، خاصة انه شباب باتنا راهو بربي ان شاء الله راح يصعد nationale 1، هذه ما فيهاش نقاش، mais بربي ان شاء الله على الاقل كي نستقبلوا JSK، l'USMA، نستقبلوا حوايج كيما هاك نكونوا في المستوى. ما كان حتى اشكالية وباه نعدلوا ونخدموا كل ما هو مطلوب وضروري ليصير الحسن لهذا الملعب لاستقبال حتى الفرق الكبرى نتاع الجزائر.